Future Generations Schools, where future begins. Ciao, das ist doch mehr. Das ist mir egal. Wir meinen, gut geht das nicht egal. Ich habe gehört, dass Heiler mit dem Hacker in Heirat möchten. Sie haben jemanden gesagt, wir kommen raus. Wer? So Heiler mein Kunge. Birne. Sie haben jemanden wie Bambus. Ja, und du meinst sie? Ist Al-Haddad mein Vater. Zum Händen, kommt, schau mal. Das ist mir egal. Wir meinen, Kunge, das Wir machen Ich habe ihn gesehen. Was meint nicht dein Vater? Doch du. Ich habe ihn gesehen. واكيد كلنا عارفين المقطع ده. تعالي بصي يا ولادشي، بصي. لا يعنيني. كيف ما ولدتنا يعني؟ لقد سمعت ان سهيلة بنت الحكم تريد لنفسها. من؟ سهيلة يا اختي، ولعي كده ولعي. ده المنصور صح؟ عاوز الخزرون الناشف؟ ايوه هي ما تجيش تاكل في حضرتك. من قائل العبارة؟ علموا أولادكم السباحة والرماية وركوب الخيل. أنا في حاجة. عمر بن الخطاب. سيدنا عمر بن الخطاب إجابة صحيحة. فيها معلومة هنقولها بعد ما نخلص، بس ثواني على ما نخلص. طيب السؤال الأخير لا أسأل. السؤال بيقول: جاءت معركة حطين نتيجة للتعدي على قوافل الحجاج المسلمين. استنى على بس. من أحد الأمراء الصليبيين بدولة نوبر. لو قلت لي اسم الحاكم الصليبي اللي تعدى على المسلمين هنعتبر الإجابة صح. صلابات وصلاح الدين وقتلوا. أيوه. اسمه طب قول لي كان أمير فين؟ انا عارف اسمه سيدنا ماشي. الامير رينو. أيوه، رينو دي ناتشيو. رينو. يسمى بإرناء. إجابة صحيحة. حي أستاذ محمد. الهمة يا رجالة. انت مالك قاعد قدام مدرب ومش شغال؟ واشتغل ليه يا ابوي؟ تشتغل ليه؟ دي ارضك، ارض البلد، عشان نزرع وتعيش وتاكل منيها. وهو حد حاسس بينا؟ وهو حد حاسس بيهم؟ حد حاسس بينا وبيهم؟ هو حد هيحس بيك وانت مش حاسس بنفسك؟ ولا حد هيعرف قيمتك وانت مش عارف قيمة نفسك؟ لازم تعرف قيمة نفسك الاول. انت هتعرف لما في ايه يا ابوي؟ في حاجة ولا ايه؟ شوف يا عم دول بيقولوا لك ايه؟ ايه بتقول يا حاج؟ يا عم اللي قلته. مش عايزين يشتغلوا في الارض. ليه؟ زعلانين، محدش حاسس بيهم، محدش مقدرهم. ده طب انا هوصل صوتهم بالنقابات. هو انتم ما تعرفوش ان ليكم نقابه اسمها نقابه المزارعين؟ وهقول فيكم. قول لهم يا ولدي: انا الفلاح في مصر ارد ترابها كبرى، فلا تبقي لي قفرا بواديها ولا فقرا، فمن نخلي لكم رطب. وكلك اوقف فين؟ طيب اهو. برضه طب انا
بتزعقوا ليه؟ كلكم بتزعقوا فيا كده؟ في ايه يا اخوان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا عايز اصلي يا اخوان. حد اشتغل بس نصلي. اشتغل صلي يا براء؟ لا يا عم مش عارف. اوكي. اشتغل سيف صلي؟ لا. اشتغل صلي. اسمك ايه؟ ما عملش فيه. اوكي ماليش فيه خالص. انتوا فين؟ معاكم فين؟ ده كده اشتغل صلي. لا هو قال لي ما تمتيك. اوكي ماما شغل محتاج صلي. لا انا شبعان. شغالة؟ ليه ما بدك سندوتش؟